طلقوا بسبب الشخير ولا حاجة تانية؟ واضح ملك منه. بعد كل الزيطة والزنبليطة طلق ثنائي أنبانيا الشهير بعد شهر لأنه أنان واو. بيشخر. على طول استلموه مسخرة، متأكدين إنهم اتطلقوا بسبب الشخير، وحفل زواجهم أطول من حياتهم فشلة. واللي شخصنا الموضوع معاه واتريقوا على وزنه. مشاهير زي أحلام دافعوا بكلام زي إنه الطلاق في الهند مش بالسهل كده، وإنه الصحف العالمية ما جابت سيرة الطلاق نهائياً، بيقولوا نحن كده بنحب نفول على بعض. والله هذا موجودة، تبين اوكي، ما تبين بالتقاك.